السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا الجزء الثامن من دورة HTML و CSS للمبتدئين. فمن بعد ما شفنا في آخر جزء كنا شفنا كيفاش درنا كيفاش زدنا لي طاغ ديال HTML5. فكنا شفنا كيفاش زدنا الهيدر الناف، شفنا المين سيكسيون، شفنا هاد الفيغور، شفنا هاد السايد هادي. فدابا غادي نشوفو قلنا غادي ندوزو CSS حيت صافي كان هداك هو اخر جزء في HTML. فباش نزيد CSS كما كنا شفنا فزدنا الانلاين CSS اللي هو هذا اللي كيتزاد غير في لينيا وحده، وكنا زدنا عاوتاني هنايا في الهيدر هذا فتحنا الطاق وسديناها وزدنا CSS. فدابا غادي نشوفو كيفاش نزيدو فيشي اكسترن. فكما كنا قلنا في اول درس فكنا درنا هاد فيشي سكريبت main.js اللي هو ديال جافا سكريبت، وهاد style.css ديال CSS. فغادي نمسح هادشي حيت هادشي كنت ديجا دايرو هنا. فدابا باش نزيدو هاد الفيشي CSS نزيدو عندي هنايا في الفيشي ديالي. فدائما CSS كيكون هنايا يكون في داخل لاباليز هيدر. ففي لاباليز هيدر كندير ستايل، كندير لينك باش ناجوتي الفيشي ديالي لينك CSS. فكنعطيه هاد الريل. فهاد الريل كتعني من رولاسيون. مثلا هنايا عطينا ستايل شيت اللي كتعني يعني فوي دو ستيل، يعني هادي فوي دو ستيل يعني هذا فيشي ديال CSS. وهنايا كنعطيه في الاشرف الفيشي اللي غادي يزيد. فالفيشي اللي غادي يزيد هو هذا السمية ديالو style.css. دابا كنونجستري. فدابا مني اونجستريت فدابا هاد CSS هذا اللي عندي هنايا فممكن انني نخرجو من هنا ونزيدو عندي في الفيشي هنايا. فدابا الا زدتو هنايا وجيت مثلا هاد السيكسيون هادي اللي حتى هي داير فيها هنا هاد CSS هذا، فغادي نحيدو من هنا. فكاين بزاف ديال الطرق باش نسيبليو هاد السيكسيون هادي. فممكن انني نعطيها كلاس. فمثلا الا عطيتها كلاس مثلا كلاس سميتها سيكسيون. فدابا الا بغيت انا نسيبليها بالCSS فغادي نجي لهنايا. فكما شفنا من قبل الكلاس كنخدموها بالبوان، فغادي ندير بوان سيكسيون. فبوان سيكسيون وغادي نزيد CSS ديالي. فغادي نفتح هاد هنايا وكل بروبريتي خصها تكون بوحديتها. فمثلا هنا الوايت اللي هو العرض عطيناها 60% فنديرها بوحدها، والفلوت الليفت فحتى هي نديرها بوحديتها. فدابا الا رجعت ودرت اكتواليزي فغنأكتواليزي فهو عطاني نفس الشيء، يعني راني مازال عندي يعني الفيشي CSS ديالي راه زايد. فإلا مشينا درنا كونترول اي فغادي نلقاو الفيشي هو هذا. الا كليكينا عليه غادي يعطينا CSS ديالنا اللي هو هذا. فدابا حنا شفنا كيفاش زدنا فيشي اكسترن. فهنا قلنا الا بغيت نسيبلي هاد السيكسيون فممكن انني نخدم بالكلاس. كاين واحد حاجة اخرى هي ممكن انني نخدم بايدي. غير ايدي الفرق ما بينه وبين الكلاس هو ان الايدي ممكن انك تخدم به فقط مرة واحدة. فبالنسبة للكلاس ممكن انك تخدم بها اكثر من مرة. الايدي فكنخدم به مرة واحدة، كنديكلاريه مرة واحدة وصافي. فغادي نشوف خصني نزيد واحد دياز. فخصني نزيد هنايا دياز هي باش كنرمز الايدي. فهاديك الدياز غادي نجبدها. خصني نشوفها ملي نشوف تشار ماب.
حيت عندي واحد الكلافي كويرتي. ملي فغادي نشوف هنايا نقلب على الدياز، فمني كنختار ندير الدياز ولا ندير الاخر كيطلع لي واحد الزوم، فهي هادي هي. غادي نسيليكسيونيها هكذا وندير لها كوبي، نزيدها هنايا. فهاد ايد دي هو هذا، فدابا هنا عندي ايد دي، فالايد دي كنرمزلو بالدياز موراها السيكسيون، حيت ها هي دابا الا درت هنايا الكيرسور فوقها فهي عطاتني اليمنت ايد دي سيكسيون. فدابا الا جيت عاود تاني اكتواليزيت فغادي يعطيني نفس الشي. كاين عاوتاني الطريقة الأخرى باش نسيبليها، هو أنني نسيبليها بالسمية ديال الآخر، بالسمية ديال الطاق. فمثلا عندي هنايا الطاق سميتها سيكسيون، فممكن أنني نجي لهنايا، ممكن أنني نجي لهنا في CSS، نجي ونحيد هذا دي وندير سيكسيون وايد نفس الشي، يعني كنسيب ليها بالطاق السمية ديال الطاق. فدابا الا جيت عاوتاني اكتواليزيت فهو عطاني نفس الشي، مازال عندي الستيل ديالي هو. فهادو دابا الطرق ثلاثة اللي شفنا، فكاين ثلاثة ديال الطرق. فكاين يا اما كنخدم كما قلنا بالكلاس اللي هي كنعطيها البوان، بالايد اللي كنعطيه الدياز، ولا بالسمية ديال الطاق اللي كندير سميتها مباشرة. عندي هنا سيكسيون كندير سيكسيون. فدابا مني شفنا هاد المقدمة هادي فغادي نتوقف هنايا. فما تنساش لو سيت ديالنا هو هذا الدارجة coding.com، راه فيه الدورات المبتدئين دايرينهم هنايا. فما تنساش تابونا عندنا في لاشين وجيم وبارطاجي، ونتلاقاو في الدرس القادم ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.